السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم فاطمه صبري من قناتي انا يا خالتي في المطبخ. اللي اول مره بقى يشوف قناتي خش بسرعه اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. اول حاجه طبعا احنا بنصلي على الرسول عليه الصلاه والسلام وبنسمي بالله. بصي بقى، ما معكيش فلوس تعملي غدا او فطار او عشاء، الحقيقه الاكله دي ما شاء الله تبارك الله تنفع لاي اكل، يعني في اي وقت. من الفطار تنفع، للغدا تنفع، للعشاء تنفع، يعني بقى ايه لاخر الشهر تنفع. ما شاء الله تبارك الله. شايفين ما شاء الله الكميه دي كلها ببلاش يا بنات. وازاي يعني وبقى في حاجه دلوقتي ببلاش؟ اقول لك بواقي كده الاكل اللي عندك كده في التلاجة، هنعمل مع بعض الاكله القمر دي. شايفين ما شاء الله تبارك الله؟ بصوا الحلاوه، بصوا الجمال في كده، اللهم بارك. شويه بقى ايه خضره كده وندلعها كده، بسم الله ما شاء الله، حاجه كده تحفه. شايفين؟ بصوا الجمال، تجنن تجنن تجنن، من غير بقى لبن ومن غير زبده ومن غير جبن ومن غير اي حاجه مكلفه. عندك كده شويه خضار كده في التلاجة، بواقي اكل كده في التلاجة، يلا بينا بقى نعمل احلى اكله هتكفي ما شاء الله البيت كله. شايفين؟ تبارك الله. ايه رايكم؟ يلا بينا بقى نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدا الحلقه النهارده. خليكم معايا. بصوا حبايبي، انا معايا هنا دقيق، اي كميه دقيق انت حابه تستخدميها استخدميها. هنضيف بقى عليها ايه كده، بسم الله. بصوا رشه كده بسيطه من اللون بتاع الزعفران اهو، تمام. ومعايا كمان بسم الله بيكنج باودر، احط كده ايه نص كيس، لان يعني ما شاء الله انا معايا هنا نص كيلو دقيق اهو. طبعا انت حابه بقى تعملي كوبايه واحده، كوبايتين، تعملي ربع كيلو، نص كيلو، زي ما تحبي. وهنضيف كمان هنا بسم الله كمون، معانا بسم الله توم بودره، ومعانا كمان فلفل اسمر بسم الله. مش هنكتر قوي في التوابل عشان ما تغمقش معايا الوصفه بتاعتنا. كزبره ناشفه، بحب اضيف مكعب مرق وده اختياري، يعني ده مش اساسي معانا في الوصفه، بس الحقيقه بيدي طعم حلو قوي. ومعايا معلقه كده صغيره من الكاري، وهنسمي ده كده ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه وافضل السلام ونقلب. طبعا مش هننسى الملح، بس هنعمل حسابنا مش هنكتر ملح علشان مرقه الدجاج اللي احنا حطيناها اهو. وكمان انا معايا بصل دعكاه بالملح والفلفل، هعمل برضو حساب الملح معانا. بسم الله نقلب كده المكونات الجافه الاول كده مع بعضها كويس. بصوا بقى هنا معايا ايه، بسم الله الرحمن الرحيم، فلفل الوان وده اختياري، يعني لو ما عندكيش فلفل الوان ممكن تستخدمي فلفل اخضر، بس انا بما ان عندي فلفل الوان فانا خدت كده نص فلفلايه قطعتها. ومعايا هنا طماطم، ومعايا هنا معلقه واحده بس من الخضره. بصوا معلقه واحده، مش حابه تضيفي الخضره خلاص تمام، يبقى ايه استكفي ببقيه الخضار. ومعايا هنا فلفل حامي على بارد، ومعايا هنا بصلايه دعكها بالملح والفلفل كويس جدا. المكونات دي ممكن نضيف اليها بقى ايه جزر مبشور، كوسايه مبشوره، بس الوصفه الاساسيه هي الخطوات بس ديت، يعني هي الخضار اللي قدامكم دي. انت بقى حابه تضيفي من عندك، فانا بقول لك يعني، وممكن حابه تضيفي مثلا الاولاد مثلا عندك ما بيحبوش الكوسه او الجزر، فاحنا ممكن ندخلها في الوصفه دي، مش هتبان ويبقى طعمها حلو وقيمه غذائيه كمان عاليه. هنعمل ايه دلوقتي؟ انا دعك هنا البصل بالملح والفلفل، هنسمي كده الله ونصلي على الرسول. هدعكم كده دعكه كده مع بعض، عايزه الخضار ينزل الميه بتاعته اهو. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. طب ما بشرناهاش ليه في مبشره او في كبه؟ لا، هي بتبقى قطع كده زي ما انتم شايفينها عشان تبقى باينه معاكي كده، تبقى حلوه قوي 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 ما شاء الله اهو. بسم الله دعكه دعكه كده. وانا هنا عامله بصلتين ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده، لان الحقيقه البصل بيبقى فيها حلو جدا، بيديها طعم حلو قوي قوي. تمام كده اهو. بصوا دعكتها لان انا عايزه الميه اللي فيها دي، لان مش عايزه استخدم ميه كتير معانا في قلب الوصفه. خلاص كده هنسمي الله بقى كده، وننزل هنا كده معايا بالخضار بتاعنا. بسم الله ما شاء الله اهو، شايفين اهو. بسم الله
ونقلب كويس جدا الاول كده الدقيق مع الخضار. طب ايه بقى هنا الماده الرافعه بتاعتي؟ هل هي البيكنج باودر؟ لا مش البيكنج باودر يا جماعه. طب امال ايه بقى اللي هيخليها ما شاء الله منفوشه كده معايا وقوامها كويس؟ الخل. بصوا يا جماعه، نص كوبايه كده من الخل، هنسمي ده كده بسم الله. هو ده يا جماعه ان شاء الله هيساعد بقى معانا مع البيكنج باودر. وكمان معايا بضايه اهي، بضايه واحده بس اهو، بسم الله بسم الله. ونقلب بقى مكوناتنا دي كده مع بعضها. طب مش هنحط ميه؟ لا هنحط ميه، بس هقلب الاول علشان انا مش عايزه احط ميه كتير. الوصفه دي يا جماعه ما بتحطلهاش ميه كتير اهو. نقلب بس كده، وننزل كده بمعلقه كده ميه عاديه خالص من الحنفيه، معلقه كده معانا لحد ما نشوف القوام اللي احنا ايه عايزينه اهو. بسم الله. نضيف معلقه كده ونقلب. بصوا حبايبي قوامها اهو، مش عارفه كده بقى ظاهر قدامكم ولا ايه، مع ان لونها الصراحه مش باين، يعني لونها حلو قوي ما شاء الله تبارك الله. بس انا كده مطفي كده الكشاف، لا كده لسه شغال. استنوا كده، يعني مش عارف يعني كده يعني اهو. بصوا شايفين؟ ايوه كده شايفين لونها ما شاء الله، لونها حلو قوي قوي، شكلها تحفه الحقيقه. بصوا قوامها ما خدتش معايا ربع كوبايه ميه اهو. بصوا الميه فضت معايا قد ايه اهو. بصوا ده قوامها، شايفين اهو. تمام كده. انا بقى ايه حاطه طاسه على النار، ويبقى جنبي طبق فيه ميه اهو، ميه عاديه خالص من الحنفيه، ابل فيه ايدي كده واخد منها علشان ايه نقلي، يعني اكننا بنعمل طعميه بالظبط. يلا بينا. ادي الطاسه اهي، زيت بيسخن معانا، ابل بقى ايدي كده بسيط واخد كده بسم الله اللهم بارك اهو. التشكيله بقى اللي انت حباها، تعمليها قرص كده، تعمليها مثلا صوابع، بسم الله اللهم بارك. طبعا الزيت سخن معايا، وننزل كده نخلي النار وسط عشان ما تاخدش اللون بسرعه وتكون هي لسه جواها نيه اهو. بصوا شايفين؟ بسم الله. بصوا حبايبي شايفين ما شاء الله ما بتاخدش دقيقه على النار، وزي ما قلت لكم تخلوا النار تحتيها وسط علشان ما تاخدش لون بسرعه وتكون لسه ما استوتش. شايفين ما شاء الله شكلها؟ نطلع بقى كده اللي اتحمرت دي، شايفين ما شاء الله اتنفخت معانا وبقى شكلها تحفه ازاي، اللهم بارك. طلع بقى كده اهو. بصوا سهله جدا وبسيطه، شايفين ما شاء الله ضعف حجمها بقى عامله ازاي، شكلها تحفه تبارك الله اهو. بصوا وانا واقفه جنبها كده اقلب بقى بالشكل ده. كنتاكي يا جماعه. بصوا من بواقي الاكل اللي عندك في التلاجة هتعملي غدوه حلوه. بصوا حبايبي ما شاء الله طلعتها اهي من الزيت، شايفين شكلها تبارك الله. رشيت بقى رشه خضره كده على الوش. بصوا ما شاء الله ديت نص الكميه، يعني لسه عندي بقيه الكميه جوه في قلب الطبق لسه ما عملتهاش، انا بس عملت يا دوبك بس ايه كده على اكل على قد الغدا. شايفين ما شاء الله عملت معايا قد ايه. بصوا ما شاء الله حجمها بيتضاعف ويبقى عامل ازاي تبارك الله. عايزين كده ايه نفتح كده، بصوا من جوه شايفين الجمال. بصوا بقى الخضار من جوه تحفه ولونها يجنن ما شاء الله تبارك الله، حلوه قوي قوي يا بنات. لا بصوا الحقيقه انا عايزه يعني عايزه اخد حته. بصوا شايفين بسم الله حلوه قوي. بصوا تجنن تجنن، لازم تجربوها، مش هتاخد في ايدك وقت ابدا، سهله جدا واقتصاديه، تنفع بقى في اي وقت في اليوم، يعني ممكن تنفع في الفطار، ممكن تنفع في الغدا، ممكن تنفع في العشاء. جربوها بجد هتعجبكم وتفرق معاكم كتير جدا، وهتعمل ما شاء الله معاكم كميه كبيره جدا، وطعمها هايل وريحتها تجنن ما شاء الله تبارك الله. يا رب بقى يكون الفيديو بتاعي النهارده عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بقى الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس واللايك، وقبل ده كله هنصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. باي باي.